المادة 7 اللي راه نايض عليها الحراك من الشرق إلى الغرب إلى رب الصحراء، هذه اللي رحنا فيها. وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر. أو يسقط النظام، هذا حد الوقت ونيكم مواتكم.